يعني غتحل بها ب70,000 كونت في نفس البيسي بدون أي مشكل وبدون ما أنك غادي تلقى رسالة ديال multiple account. سوا الدراري غادي نبداو إن شاء الله. غنستعملو واحد البرنامج اللي هو مشهور عند لي هاكرز بزاف كيستعملوه بزاف، وهو الفيب 72. هذا البرنامج الدراري هو داير بحال الفي بي ان مي احسن من الفي بي ان، يعني كيعطيك دي زاي بي اللي ما محظورينش في اللي ما كاينينش في بلاك ليست عند الشركه ديال جوجل. الا خدمتي بلي زاي بي ديال الفي 72 ما غاديش يتسد لك الكونت بسبب الملتيبل اكاونت، وما غاديش يتسد لك الاكاونت بسبب يعني لي زاي بي المحظورين ديال لي في بي ان اللي معروفين. سوا الدراري هاد لو بروغرام كيخدم في الويندوز، دونك يعني الناس اللي عندهم الماك خصهم يانستاليو الفيرتوال في الفيرتوال ماشين، يانستاليو ويندوز 7 ولا 8 ولا 10. ابخي غي انستاليو هاد لو بروغرام اللي هو الفيب 72. ها هو الدراري العلامه ديالو هي هادي فيب 72 سوكس كلينت. وغادي نحتاجو ايضا هذا البرنامج هذا اللي هو بروكسيفير اللي ضروري منه باش يخدم فيب 72. سوا الدراري ها هو نحلو البروغرام فوالا. بروكسيفير ضروري باش نحلو الفيب 72 في الويندوز ديالنا. الور دابا كيفاش غادي نتيليشارجيو هذا البروغرام فيب 72؟ واش هو مجاني ولا لا؟ هذا البروغرام مع الاسف انه ماشي مجاني، ولانه غير مجاني داكشي علاش كيعطيك دي زاي بي غير محظورين، وراه معروف في العالم ديال الهاكين كيخدموا به كبار لي هاكرز، وكيخدموا به حتى الدراري ديال الموبايل. مي قليل اللي كيبارطاجي هاد لو بروغرام هذا، لحقاش هو احسن طريقه تحل بها لي زاكونت جوجل بلاي ديالك. غنبداو الدراري هنايا. نقول لكم كيفاش تيليشارجيو. يعني كتسجل في هذا لو سيت ويب vip72.com، كتحل كونط عندهم، كتدخل لهاد لاباج هادي. هاد لاباج فيها الفيو دو بروكسي، شحال شتي من بروكسي في النهار، ليميت فيوز بحال انا واخد الباك انليميتد، البونيس بوينت الا كانوا عندك. التوكن كيكون هنا واحد النمره ضروري غادي تحتاجها باش تخدم الفي 72، ولكن انا حيدتها بالانسبكتي ليليمون حيت داك التوكن كيبقى امر شخصي. هنا كيعطيك يور اكونت بي اكسبيريد، لحقاش هذا الكونت هذا كيتخلص باغ موا. دونك هنا كيعطيك فوقاش غيتسالى بالنهار وبالساعه. هنا كاينين بزاف ديال العروض. كاين عندك 2 دايز هنايا ب $3، 10 10 دايز ب $12، 30. هنا الفرق ما بين هادو هو ان 30 هنايا 30 نهار فيه 250 ديال لي سوكس في ليميت، وفي هنايا انليميتد الفرق بيناتهم هو $11. دونك غالبا حنايا كناخدو هاد الباك هذا. فوالا ها هو الماكسيموم الماكسيموم 41 يو اس دي. لو بروبليم الاخر الدراري اللي كاين في هذا البروغرام، ولكن هو ما كنعتبروش بروبليم، لحقاش الى تجاو الى يعني الى خديتي هذا البروغرام هذا فانك تحل كاع المشاكل ديال انهم يسدوا لك الكونت، وكتحيد العناء ديال انك تانستالي لي فيرتوال ماشين او لا تانستاليهم في كلي يو اس بي او كاع هذوك الطرق التقليديه واللي مانويال. هذه طريقه بروفيسيونيل. دونك $41 تقريبا مع الاقتطاعات ديال لي بونك باش نحولو من الدرهم للبيتكوين كيتقام تقريبا بشي 550 درهم 570 درهم كل مره، على حساب الدولار وعلى حساب البيتكوين واش طالع ولا هابط. كيفاش كان يعني كيفاش كنحصل على البيتكوين؟ يمكن لكم تحصلوا على البيتكوين من هذا الموقع هذا سبيترو كوين. فوالا الدراري غادي تكونيكطاو في هاد لو سيت هذا بلا ما غنشرح ليه، حقاش هادشي بسيط ما كاينلاش نشرحوه. دونك
تسجل في هذا لو سيت هذا، غتاجوتي لا كارت بونكار ديالك، غادي تمشي لهنايا للفيب، فوالا غتمشي هنايا غادي دير مثلا باي نو، هنايا غادي يقول لك واش بغيتي تخلص بيرفكت موني ولا ليتكوين ولا البيتكوين. انا كنخلص بالبيتكوين. فوالا الا شرينا دابا هنايا ها انت يو تشوز تو باي فيا بيتكوين بلان ماكسيموم انليميتد 21 ابريل 2018 مع الساعه الفلانيه. البرايس هو 0.0049 بيتكوين. هنايا غادي نمشي انايا لو سيت سبيكترو كوين وغادي نحصل على 0.0049 بيتكوين انطلاقا من لاكارت ديالي. يعني غنحول الدرهم اللي عندي في الفلوس اولا الدولار الا كانت عندك بايونير ولا شي كارت اجنبيه، كنحول داك الدولار اولا الاورو البيتكوين في هذا السيت هذا. والدراري ما تنساوش انكم تزيدوا على هذه القيمه ديال 0.0049 حقاش غيكونوا قطعات ديال بيتكوين، والقيمه ديالها تقريبا 0.002. فوالا تقريبا شي 100 درهم 150 درهم بحال هكاك. دونك الفكره هي انك كتخلص 550 درهم في الشهر وكتهنى من السدان ديال لي زاكاونت، و يعني كتهنى من ديك الناحيه ديال الميلتيبل اكونت. ما كنهضرش انا على لي سيسباند ولا التخربيق الاخر، دونك كنهضر على الميلتيبل اكونت. دونك راه صفقه مربحه انك تشري فيب للشهر ب 550 درهم على انك تبدا تخسر 3 ولا 4 ولا 5 ولا 20 كونت على حساب العدد ديال لي كونت اللي كتخدم به الشركه. اذا الدراري منين كنشريو الفيب 72 كنانستاليوه. منين كنانستاليوه عندنا هنايا كتدخلوا لهاد الباج هادي البريميوم زون، ها هي البريميوم زون في الاكونت ديالكم في السيت. كيعطيكم هنايا المانيوال باش كتستعملوا هاد الفيب هذا. كاين هنا واحد لو فيديو كيشرح لكم كيفاش انكم تستعملوا الفيب 72. وبالنسبه للتيليشارجمون راه كتيليشارجيو هنايا من داونلود كلينت. هنا كيعطيك ملي كتكليكي على داونلود كلينت، دونك بلا ما غنكليكي عليها حيت كاين معلومات شخصيه هنايا في هذا لو سيت. دونك كتكليكيو على داونلود كلينت كتيليشارجيو لو فيب 72 ديالكم. كيطلع لكم بحال هكا بروكسي فيرو، كيطلع لكم السوكت كلينت الهيد باس والسوكس كلينت العادي. دونك كنحلو السوكس كلينت ها هو، وغادي نحلو بروكسي فير بحال هكا. كنحلوه كنخليوه محلول بحال هكا. كنديرو اللوغن هنايا. هذاك التوكن اللي قلت لكم الدراري انه مخفي، فراه كيكون في لو سيت. يعني كتكوبيه من لو سيت وكتكوليه هنايا. فوالا كتكوليه هنايا وكدير ابلي توكن. فوالا الدراري حنا دخلنا الفيب. هنايا كنختاروا الكاونتري باش بغينا ندخلو. الميزه اللي كاينه في الفيب 72 هو انه يمكن لك تشري دي كونت، يعني انت تشريهم من هنا وتخدم بهم وكتحلهم في نفس الاي بي. فمثلا انا بغيت نحل كونت من البانيا، من الدوله ديال البانيا، بغيت مثلا ندخل هنايا. غادي نختار هاد الريجيون دوريس، ابخي غادي نختار المدينه اللي هي دوريس نيت. جيت بروكسي باي جيو. لقينا هنايا فهاد الريجيون في هاد السيتي لقينا جوج ديال لي زاي بي لي سبيد ديالهم 100. كنختار واحد الاي بي. فوالا الدراري ها هو الاي بي كورنت سوكس الى اخره. كنجيو الموزيلا كنديرو نيو بريفيت ويندو. ملي كنديرو نيو بريفيت ويندو عندنا واحد الاضافه هنايا، واحد الاضافه الدراري اللي هي يوزر اجون. راه درت كانت فيها واحد الفيرسون قديمه ولا فيرسون جديده. كتختار هنايا الديسكتوب براوزر، مثلا اختاريت هنايا اوبيرا وكتختار الاوبريشن سيستم. كتختار هنايا ويندوز مثلا. غنحلو مثلا الكونت هنا هذا الاكونت 1. كندخل الاكونت 1 كندخل كنشري الاكونت 1 من هنايا من هذا الاي بي هذا. منين كنشريه كيدوز لو كونت كنمشيو لفيب 72 وكنكليكيو هنايا على كورنت ستوك باش كيتكوبيا لينا هاد الاي بي هذا. منين كيتكوبيا هاد الاي بي كنمشيو مثلا غنفتحو التكست دوكيومنت
غنديرو مثلا account 1 فوالا account 1 دونك مثلا غنسميوه test 1 ايميل ديالو test1@gmail.com. هنا باش كيكون عندك الخدمه كتكون عندك منظمه وما كيوقعلكش مشاكل. باسورد مثلا test1 مثلا، وهنا كنديرو الاي بي ديال الاكونت ديالنا وكنديرو بحال هكا. دونك كتكون عندنا ليستا كنديروها في النوت ديالنا اولا في الفيشي وورد ديالنا اولا في الاكسل. دونك انا حليت هاد الاكونت تيست 1 من هاد الاي بي هذا وهاد المعلومات ديالو، لحت فيه تروا زابليكاسيون. دازت مده، داز مثلا ان موا، بغيت ندير الميزاجور. دابا وصلت انني ندير ليهم الميزاجور. اش غادي ندير؟ كنجي غنسدو الفيب باش نعاودو ازيرو، كنجي كنكوبي اولا هاد الاي بي مناش حليت الكونت، ها هو فوالا كنكوبي هاد الاي بي هذا، كنجي كنحل البروكسيفير وكنحل الفيب انسبين لوغن ابلي توكن. ابخي الدراري المهم هنا باقي مسجل، ولكن الا ما لقيتيهش مسجل هنايا كنمشيو لاي بي تو جيو، كنديرو كنكوليو هاد الاي بي هذا هنايا، كنديرو اي بي تو جيو. ما غاديش يعطينا الدراري لحقاش اوكي غندير واحد الفيلم اخر، اختاروا هذا فوالا، غنديرو اي بي تو جيو. المهم الدراري ما غاديش تختار دابا في الاي بي تو جيو لحقاش ديجا مسجل عندنا هنايا، ها هو كما كتشوفوا الاي بي راه مسجل عندنا هنايا، ها هو. دونك ملي كيكون الاي بي ما مسجلش هنايا، باش كدير اي بي تو جيو كيعطيك ديريكتومون المدينه ديال داك الاي بي، وكيكونيكتيك بهاد الاي بي نيشان، هاد الاي بي 93.1 195.195.218. صافي الدراري هذه هي الطريقه باش كنخدموا. ابخي منين كنخرجوا من يعني منين كنحلوا هاد الاكونت هذا وكنساليوه، ما تنساوش انكم تمحيو الكاش، وما تنساوش في كل اكونت تختاروا هاد العيدات. نسيت واحد القضيه، انكم مثلا هنا اختارينا اوبيرا واختارينا مايكروسوفت ويندوز، دونك كنزيدهم هنايا، كندير سيستم اوبيرا بلس ويندوز فوالا. دونك باش يبقاو عندنا هاد المعلومات باش اننا كنفتحوا الاكونت ديالنا فاش كنبغيو نديرو ميزاجور كنفتحوه بنفس المعلومات، جوجل ما كتشك في والو، وكيبقى كل اكونت عنده اي بي ديالو، وكل اكونت محلول من واحد الدوله معينه. هذا اللي كاين الدراري. كنتمنى ان هاد الطريقه تكون فاتتكم.